صباح الخير les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. الطقس اليوم شبه بارد، تعرف واحد البرد راه 3 degrés. شتها دروك كي زيرت عليها 3 degrés، راك فاهم؟ ايوا العم جديد بالعباس، باردة في المشتاية بحالك، برد والله لا برد. غادي نطلعو نديرو قهوة، راني باغي ناكل لا كريم لا كاطو لا والو. راني داخلها كل يوم كل يوم كل يوم، طلعتها والديها. انتو معنا قرعة تاع ما وحدة كابسول في الغيبية، وبغيت نبارطاجي معكم هذا ال moment. صباح راها الساعة تشير 7:45، 7:45، مشتا قطع عنده قهوة من قهوة حسنة تاع تريقلت. هاد قهوة قرا مع واحد راه متهلي فيها، اي راني نجي نتقهوى فيها هنايا، surtout الصباح صباح مع عشية. Des fois تانيك عندهم لاتاي ديال الهلي مصوالح وكلشي، ولا des fois نهود les palmiers. راكم تعرف صاي بديتو تقضبوا شوية، كل خطرة تقضبوا ال monopole. دوق قهوة معانا واللي فيها خير ربي يجيبها ان شاء الله. هذه هي داري 8 هنا سميشة، الناس مريحة برا، مليحة المشتى مليحة. والله انا نبغي المشتى، j'adore المشتى، فاهم؟ المشتى راك مغلط، فاهم؟ هنا واحدة كابسول عندها هنا. الماي كابس خضراء. كابسول غايبية تبدي بحال شوية شوية فركت تفركت. كي تمر مدين البوليطة. شوف سيدي دار البوليطة ترغى الراجية غنديرها، كطرت السكر على بالك. كي غاية شو تاع الدخان، اللقطة تاع الدخان هذه صح شيكاغو هذه، راك فاهم؟ عمي تمشي البرد كيما نهار. شو الحمام الصباح كي يسترزق، كيكونوا عادك العباد عادك راقدين، يكونوا العباد راقدين الحمام ينوض يسترزق الصباح. شا وصاحبي كابسول الزوجة يا خويا يا خويا أميرة تشرب قهوة. شوف كي تشوفوني نشرب في قهوة عرفوني بلي نتري في راسي. والله الزوجة بحالك راها 9:45، الحال تغيم، برد زاد برد الحال يا محينا. بسم الله. افريكا كافي هذا بدلنا شوية من نسبريسو، شوية افريكا، شوية هذه c'est la moins chère، هذه 7000 وهذيك l'or كل واحد يبيعها كيما يبغي. كاين اللي يبيعها 12000، كاين اللي يبيعها 10000، كاين اللي يبيعها 14000. سمحوا لي عيطوا لي في التليفون parce que راني نقارع في واحد السيد. قلت لكم كل واحد يبيع كيما يبغي، على ما يبغوش المحاسبة. علاش كي كانوا يدوروا هذوك تاع les contrôleurs هذوك اللي جاو من الجزائر، normalement ثاني كيدوروا على القهاوي يافيشوا les prix. هذوك انا هذه l'or هذه نشربها هنا ب 12000، واحد يبيعها ب 10000، الاخر يبيعها 14000، واحد خطره اللي فاتت خلص عليا 18000، خلعت انا ما بغيتش غير نهضر معاه، خلصتها وروحت. بصح قلت له ما نعاودش نولي عندك، فاهم؟ كل واحد يبيع كيما يبغي. كنت سقسي يقول لك لا انا شريتها غالية، صحيح فهمت؟ قوالب تاع les Algériens. انا نعرفو حنا les DZ نعرفو بعضنا بعض. هما يبغوا l'anarchie كما ما يبغوش الحياة تكون مسقمه، كيما من كانوا يقلعوا هادو تاع كانوا يديروا les contrôleurs وكش باش يجبدوا لهم les factures من شريت وش ما شريت وكش، ما كان حتى واحد من les passes en règle. وما نهضروش على l'hygiène هادوك les restaurants من راكم شفتوا déjà كيفاش دير، ما فيهمش خوف الله، ما. قارع من عندهم كلش. هذه هي، راني نقارع في واحد السيد غير ما يبطاش عليا، عيط لي راني جاي قبيلات، راني جاي دوك، راني جاي، راها 10. وبغيت تاني نشري شوية تاع l'euro، شحال راه يدير. نطلع انا نشري عند واحد هنا toujours sérieux هذا. استغفر الله يا ربي، لا اله الا الله محمد رسول الله. واحد البرد راه هي محاينك، البرد القارس. من بعد دوك نكمل l'affaire تاعي، من بعد ندي توفيق واحد نقلي نولي للدار. كنت غادي لوهران ما يشدوني صوالح. تما اللي قليل نعاود نولي للدار. المهم بزاف نقصرو معاكم، نزيدو نقصرو معاكم شوية لي بزاف. هادي هي، بغيت نقصر معاكم من Place Carnot، حال مغيم، برد جدو قارس، فاهم. Voilà les DZ à toutes. شو toujours حمام في la Place Carnot، toujours ساعة 1 نوفمبر. شاط كي تشوف الجلالي عرف باللي راه البرد قارصهم. راه زوج تاع الشيايم محاين، امنوني والله مازال ما فطرش. قعدت وين نفطر وين نفطر، parce que ما دخلتش للدار. راني لاهي، راني هاد الايامات مشتون ابراهيم، مانيش ندير les vidéos بزاف. دخلوا عند فتح الله هنايا. اش مي؟ الحمد لله ça va جاري. عطيني واحد assiette هنا، واحدة tranche وواحد spéciale، واحدة كوكا كولا. ها هي بيحوها هنا. ها هو الهمبرجر تاع الله. ها بيه المايونيز وكاع. كان ريجيم لا والو، لا ريجيم لا يحزنون صاحبي. همبرجر حط الله. حلو حلو حلو. راحة تعال. الله الله. شو متوحد؟ شو متوحد tranche تاع فتح الله. همبرجر. La grande poste. غادي نزيد واحد. شوش على شحال؟ 2:15 راني نفطر. لا لا 2:15 راني غير نجري، انا غير نجري والله العظيم. شحال عندها غاشي يكون تجي على par exemple تجي على 12 11 ونص حتى للزوج، عادك تصفى الحياة شوية. ايوا درك ناكل tranche. بسم الله. كنخدم واحد les tranches ما شاء الله. ماشي بسم الله. Des fois ديرهم هادو بالكفته، و des fois ديرهم بال thon. شوف شوف. اش نزيد واحد spécial ولا نزيد واحد tranche؟ باش نقطع يا حالة. هاد الكاتشوب والصوالح وكش ناكلهم غير من يكون في ال restaurant، بار ماشي همش روماركيتون les mayonnaises والصوالح ثاني voilà. بصح هكا راني خادعها هاد الايامات. Spécial. دير شوية كاتشوب ديرو. ما شبعتش. Deuxième spécial. روح بسم الله. خبز يخدموه في النار. Vraiment في النار. شوف عليا بحالي. شبعان حالك. الحمد لله يا ربي. باش مش نعطيك. يسلمك جاري الله يحفظك حشمي. عندي زوج واو واحدة كانت 59. على عم جاري صحيح. غلقة يا محانك. دروك ابري الشبعة كاش كي تشبع تقول لراسك ولا غني. غادي نغني لها بوحدها كابسول. الحمد لله غادي نقربو الطرام. وحينك الطرام غادي شري شري ديال الرياض. شري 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 غادي la primaire.